السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي. في هذا الفيديو سنقوم بشرح تطبيق رائع للهندسة الصوتية، من خلاله نقوم بتحسين جودة الصوت المسجل عن طريق الهاتف. إذن سنشرح طريقة عمل هذه الهندسة بشكل احترافي عن طريق الإعدادات المناسبة للإي كيو والكمبريسور. تابعوا معنا هذا الفيديو. الآن نقوم بفتح متجر الألعاب، نقوم بتحميل التطبيق عن طريق كتابة دونين أوديو إديتور برو كما تشاهدون الآن. يتحمل التطبيق. بعد انتهاء من التحميل نقوم بفتح التطبيق. عندما يفتح التطبيق دائما نذهب إلى هنا، إلى هذه العلامات الثلاثة، ثم نختار internal SD card. مثلا أنا وضعته هنا في الفويس ريكوردر، ثم أقوم بفتح الآن التسجيل الصوتي. الآن فتح معنا التسجيل الصوتي. نقوم الآن للاستماع. الكثير منا يستعمل شاشات الهواتف لمشاهدة الأفلام، لكن هل سألت يوما عن نوع الشاشة التي تستعملها في مشاهدة الأفلام والتي تعطيك دقة عالية وألوانا زاهية؟ نعم، إنها شاشة سيبر أموليد. هذه الشاشة الرائعة التي تقدم لك عروضا مميزة وخاصة في دقة الألوان. لنتعرف على أنواع الشاشات ثم ننتقل بعد ذلك إلى شاشة السيبر أموليد. تابعوا معنا هذا الفيديو. الآن قمنا بالاستماع إلى الصوت، وستلاحظ أن الصوت المسجل من الهاتف دائما يكون حادا، وللتخلص من تلك الحدة هنا تبدأ الهندسة الصوتية الحقيقية. نذهب إلى ثلاثة النقاط الموجودة هنا، ثم نضغط عليها ونضغط إيفكت. بعد اختيار الإيفكت تظهر لدينا مجموعة من التأثيرات. ما يهمنا الآن هو إيفكت أو تأثير الإيكواليزي. الآن هذا هو تأثير الإيكواليزيشن. كما ترون الآن تسحب من اليمين إلى اليسار. سأقوم الآن بشرح بسيط عن كيفية عمل الإيكواليزيشن. هنا الموجات الصوتية. عند رفعك لهذه الموجات المتمثلة في 16 كيلو هرتز و8 كيلو هرتز وال4 كيلو هرتز وال2 كيلو هرتز وال1 كيلو هرتز، هنا الصوت يكون حادا، سيصبح الصوت أكثر حدة من قبل، فلذلك لا تقوم برفع هذه الخطوط. الآن نضغط على ريست لترجع الخطوط كما هي. ما يهمنا الآن هو 32 هرتز وال64 هرتز وال125 هرتز و150 هرتز وال500 هرتز. هذا ما يهمنا هنا الآن. نضغط بالطبع على ريست. الآن نقوم برفع 32 هرتز هكذا، وهذه هكذا قليلا قليلا، ونرفع هذه قليلا هكذا يكفي. وهذا البري أمب، هذا البري أمب ندعه 0. في حالة إذا كان لديك الصوت منخفض جدا تقوم برفعه هكذا. هذا هو الديسيبل كما ترون الآن، -2 -4 -1. هذه قوة الصوت. بعد ذلك بالطبع نضغط على أوكي. ترون الآن تغير في الموجات. الآن نستمع إلى الصوت. الكثير منا يستعمل شاشات الهواتف لمشاهدة الأفلام، لكن هل سألت يوما عن نوع الشاشة التي تستعملها في مشاهدة الأفلام والتي تعطيك دقة عالية وألوانا زاهية؟ نعم، إنها شاشة سيبر أموليد. هذه الشاشة الرائعة التي تقدم لك عروضا مميزة وخاصة في دقة الألوان. لنتعرف على أنواع الشاشات ثم ننتقل بعد ذلك إلى شاشة السيبر أموليد. تابعوا معنا هذا الفيديو. الآن أصدقائي بعدما استمعنا إلى الصوت نجد أن الصوت تحسن كثيرا، فتخلصنا من حدة الصوت، وأيضا أصبح لدينا بيز، أي أصبح الصوت نوعا ما خشن وفيه راحة كبيرة للمستمع. إذا بعد إضافة الإعدادات المناسبة للإي كيو لاحظنا أن الصوت تحسن بشكل ملحوظ، وأن حدة الصوت التي كنا نسمعها لم تعد موجودة كما كانت من قبل. الأثر الثاني وهو الكمبريسور. نضغط على إيفكت ثم نختار كومبريسور. إذا في حالة الكمبريسور أنا لا أنصح باستخدام هذا الإيفكت إذا كان الصوت مرتفع، فقط استخدم هذا الإيفكت إذا كان الصوت منخفض، وهذا لأن الإيفكت يقوم بتضخيم الصوت.
الآن سأشرح لكم بقية الإيفكتات. لدينا الإيفكت الأول وهو الفيد إن. فعند تطبيقك لهذا الإيفكت يبدأ الصوت في الارتفاع شيئا فشيئا. الفيد إن في نهاية الصوت يكون الصوت في مستوى عال ويبدأ بالانخفاض شيئا فشيئا إلى أن ينتهي. تأثير النورمالايز عندما يكون مستوى الصوت منخفض يقوم برفعه، يكون الصوت مرتفع يقوم بتخفيضه ويضع له سقف واحد. لدينا تأثير الانفرس، وهذا تطبيق الانفرس يقوم بعكس الصوت. لدينا تطبيق تشينج سبيد يقوم بتغيير سرعة الصوت. لدينا تأثير تشينج سبيتش، من خلال هذا التأثير تستطيع أن تتحكم في حدة صوتك إذا أردت صوتا خشنا أو صوتا رقيقا. إذن أصدقائي، هذا شرحنا لهذا اليوم. أتمنى أن لا أكون قد أطلت عليكم الفيديو، وإذا كانت لديكم أي تساؤلات في خصوص الهندسة الصوتية تستطيعون وضع التعليقات أسفل الفيديو. ولدي فيديو أيضا آخر عن الهندسة الصوتية ستجدونه أسفل الوصف.